السلام عليكم حبايب قلبي ورحمة الله وبركاته. يا رب كلكم تكونوا بخير وسعادة وصحة يا رب. جمعة مباركة عليكم وعلى جنة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحشني جدا جدا والله، وحشني جدا. انا بقى المغرب دلوقتي. قعدت بقى مع الطيور شويه وقلت اما اكلم بقى حبايبي وحشني قوي. اتكلم معاهم بقى بحاجات كتيره جدا. وبما ان الشتاء بقى ما شاء الله يعني دخلت بجد يعني. شايفين الجو النهارده بجد، السما جميله النهارده. واحنا كلنا قاعدين كده فوق، قاعدين بقى كلنا فوق دلوقتي يعني بنشوف الجو الجميل ده كده. وقلت بقى اسيب الطيور واتكلم كده معاكم شويه. بجد انا كنت هشوي ذره النهارده، دورت على فحم عشان اشتريه ما لقيتش في اي مكان. فان شاء الله باذن الله اما اجيب فحم باذن الله هنشوي الذره كتير هنا مع بعضينا باذن ربنا، وهنشوي فراخ وهنشوي كل حاجه لان الفحم اللي عندي خلص. وهقول لكم برضو على شويه حاجات كده بما ان الشتاء بقى داخله علينا. كل سنه وانتم طيبين. ربنا يا رب يعود عليكم الايام بالخير والصحه والسعاده يا رب. طبعا البط بتاعنا بقى بعد ما اتغسل بقى زي الفل اهو. والله يا جماعه وتقل شويه، تقل. انا حاسه ان هو تقل فعلا شويه، بس في بقى بعض البط هرب مني ما عرفتش اجيبه لسه بقى وساخ. ده اللي وساخ. هعمل ان شاء الله باذن الله كمان. يعني الفيديو ده عجب الناس قوي، عجب الناس قوي. وفي ناس بتقول لي انا كناش بنضحك من زمان ضحكنا، وناس بتقول لي احنا عملنا قبليك، وناس تقول لي والله العظيم انا كنت عايزه اغسل الطيور وكنت خايفه وحاجات وجدال كتير قوي يعني على الفيديو ده ما شاء الله. والفيديو بقى ما شاء الله بدأ يترفع. فهنشوف احنا هنبقى هنعمل ايه مع بعض. بس سبحان الله يا جماعه، بعد ما غسلتهم ياكلوا برضو ويبلبطوا في الطشت اللي انا حاطه لهم ده، ويرجعوا في التراب بتاعه ويوسخوا نفسهم تاني. يعني كل 3-4 ايام عاوزين يتغسلوا. المهم يا جماعه النهارده بقى بما ان الشتاء بقى داخله كل سنه وانتم طيبين. هتكتر بقى المعالق اللي هنحطها للطيور، وهتكتر بقى التحصينات، وهتكتر الحاجات كلها. عاوزه احذركم بس من حاجه بسيطه، عاوزه احذركم من حاجه بسيطه جدا. تعملوها للطيور. ماشي الطيور يا جماعه. شايفه القصب؟ احنا جايبين قصب بقى، قلنا بدل ما نقعد يعني ما نشوي ذره نجيب قصب بقى. قلعنا قصب كتير وطلعناه. الطيور بقى هتتجنن على القصب. في يا جماعه فيه معلقه كده، في معالق كتيره بتتحط للطيور. بس لو حطيتي مع الخل الحاجات دي يا جماعه بجد هتموت الطيور. وانتوا قبل كده في ناس كتيره كانت حاضره معايا ايام الديكور الرومي بتاعي ما كنت بعالجه. مجرد ان انا حطيت له معلقه مضاد حيوي وحطيت معاها الخل، يعني معلقه على الخل عملوا تفاعل. والله يديك يمكن ما كمل ثواني وهو صح ما فيش اي حاجه. يعني هو ما كانش تعبان، كانت رجله اللي وجعاه. مجرد ان انا حطيت الخل. هي طبعا الدكتوره اللي قالت لي ورجعت فعلا الدكتوره قلت لدكتور بيطري كبير، قال لي فعلا غلطه. الخل ما ينفعش يتحط يا جماعه مع اي حاجه يعني اي حاجه زي البودره. ممكن يتحط مع اي علاج سايل عادي مفيش اي مشاكل، انما اي حاجه زي البودره لو حطيتيها للطيور مع الخل هتعمل تفاعل وهتموت لك الطيور. منهم الخميره. لو حطيت الخميره في الميه وحطيتي معاهم الخل، ده هيضرك الطيور وهيموتها لك. لا قدر الله يعني بعد الشر على طيوركم، وربنا يبارك لكم يا رب في كل حاجه. برضو فيه المضادات الحيويه اللي هو زي مضاد السموم اللي بتجيبه مع استقبال الطيور. هو ما فيش نوع معين. المهم ان انت اي حاجه زي البودره كده. هم دلوقتي بقى هيبداوا يبيتوا بقى عاوزين يدخلوا الاوضه بتاعتهم. اي حاجه بقى مع الطيور اي حاجه مع البودره دي. اي خل مع البودره بيتعب الطيور جدا. فانت حاولي بقى بكل طريقه ان انت ما تحطيش علاج بودره، حطي علاج سايل. اي سايل مع الخل ما بيعملش اي حاجه. انا قلت والله هقول لكم واحذركم، لان برضو قرات عنه امبارح كتير وبحثت عن اليوتيوب وعرفت المعلومات دي. فانا قلت والله لازم افيدكم واقول لكم، لان انتوا طبعا متابعيني وانا ما ينفعش اخبي عليكم حاجه او معلومه انا عارفاها. المهم يا جماعه طبعا انتوا احترسوا من اي حاجه. الخل ما تحطوش مع اي حاجه بودره في الميه، لان ده بيعمل تفاعل مع بعضهم ويموت لك الطيور.
بس في حاجه، بس هي البودره الوحيده اللي ممكن تحطها مع الخل النشا. النشا دي لان النشا ده من الذره بتاعتنا العاديه اللي احنا بنحطها للطيور، مطحونه او من الرز، فما بيعملش اي حاجه للطيور وما بيأثرش فيه. او الدقيق، لو حطيتي برضو الدقيق مع الخل ما يعملش اي حاجه. انما حذاري انك تحطي اي مضادات حيويه تكون زي البودره كده. طبعا فيه كيس كده بيتباع ب10 جنيه، بيجي مع الفراخ او البطه او اي حاجه او اي استقبال. بيقول لك بقى مثلا حطي معلقه او نص معلقه وما اعرفش ايه. فيه نسبه تلاقي الطيور بتاعتها فيها نسبه اسهال وكده، فتيجي خلطها كله على بعضيه، تقول خلاص انا احط شويه خل. لا، انت والله العظيم كده دمرت طيورك بايدك وهتموتي طيورك. طبعا يعني غلط، يعني ما فيش حد يجرب ويقول لا انا خلاص انا هجرب على فرخه، انا هجرب على مش عارفه ايه. لا، حرام طبعا، ودي ذنبها في رقبتك وانت هتاخدي ذنبها. فانت حرصي كل الحرص ان انت تخلطي، لان الايام دي انا حبيت اعمل الفيديو ده مخصوص، لان الايام دي يا جماعه هتكتر المعالق كتير. في حاجه كمان لو حطيتيها على الخل ما تعملش اي مفعول، اي حاجه عادي مفيش اي مشاكل. انا كنت قايله لكم على خلطه الشاي، على القهوه، على الليمون. الخلطه دي ممتازه والله يا جماعه، فوق الممتازه. انا يمكن ما بستعملش الا هي للاسهال الابيض والاخضر وجميع انواع الاسهال والكوكسيديا وكل حاجه. القهوه على الليمون على الشاي اعملوها باستمرار لو طيوركم فيها اسهال. دي برضو لو حطيتي القهوه في الميه وحطيتي عليهم الخل دي ما تعملش اي حاجه خالص. يبقى الحاجتين اللي هم ما بيعملوش اي حاجه اللي هي القهوه والنشا، ده ما فيش مشكله، بالعكس ده بل بيحصنوا لكم الطيور ويخلوا لكم الطيور حلوه جدا. فحرصي بقى كل الحرص ويا رب تكونوا بتستفادوا مني باي حاجه، ويا رب تكونوا عرفتوا اي معلومه. الخميره حلوه يا جماعه جدا جدا في الايام دي. في الصيف كنا بنحطها مره واحده في الاسبوع، لا في الشتاء حطيها 3 مرات، لفراخك البيضه، لفراخك البلدي، لفراخك الجميزي، لاي فراخ عندك حطيها 3 مرات في الاسبوع للطيور بتاعتك. بتزود الحجم جدا وبتزود الوزن جدا. الحلبه يا جماعه برضو، الحلبه المطحونه لو حطيتها مع الخل برضو ما تعملش اي حاجه. يعني اي حاجه عندنا طبيعيه بتاع زرعنا وبتاع الكلام ده كله ما بتعملش اي حاجه. انما المضادات الحيويه دي والعلاجات وكده عشان فيها كيماويات وكده فبتاثر جامد وبتموت الطيور، بتموتهم يعني مش بيتعبوا، لا بتموتهم. فربنا يعني وانتوا عارفين بقى تعب الطيور وعارفين الغلا وعارفين الحاجات اللي احنا فيها الايام دي. فربنا يبارك لكم يا رب ويسعدكم، وحافظوا بقى على الفراخ المشعر والبلدي. ما شاء الله بدأت تنتج برضو عند الناس وانا فرحانه جدا بيها. الحلقه الجايه ان شاء الله هنجمع البيض بقى اللي بضوه كله واقول لكم كم فرخه اللي بضوا مع بعضيهم. دي الفراخ المشعر طبعا، دي المنقطه دي ده كله، والفراخ الصفرا دي هي الفراخ البلدي. بس حبايب قلبي هحط لهم بقى هنتل، اجيب لهم ميه دلوقتي واجيب لهم اكل، عشان برضو عارفه في ناس هتقول لي طب ما تحطي ميه وتحطي اكل دلوقتي الطيور جعانه. لا، هجيب لهم ميه واكل، لان كده هبيتهم واحط لهم الاكل والميه دلوقتي. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولاحظوا ان انا ما بطولش في الفيديوهات الايام دي عشان خاطر عيونكم بس، يعني بعمل الفيديو 8 دقائق او 9 دقائق بالكتر خالص. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.